فكري كده موجود، ممكن يكون موجود فين الهواء؟ اليوم جوه ايه؟ جوه اللنج. وفين تاني؟ سيبك من الشست، انا ما اعرفش حاجه في الشست. كده دلوقتي من ضمن الحاجات اللي الواحد بيعملها انه اذا كانت الحاجه واضحه قوي ما محتاجش يروح لها، هي اللي تجيله. حاجه تبقاش واضحه هو اللي يروح لها، يعني هو يروح لها يعني بيحسن قوي البرسبشن السنس بتاعته، يزود البرسبتيف ابيلتيز بتاعتها، لانه ببساطه يعملها تشيك ليست. الحاجه اللي ما بتجيلناش احنا نروح لها اللي بيقولوا عليه high index of suspicion. يبقى we're suspecting it all of the time. When it's very easy to detect, then it's easy to detect. But at times it's not. It is very subtle. فبيقولوا heighten your senses. Make your senses as high as possible, ready for perceiving things. Otherwise, you tend to miss some things. مرة من المرات حصل السيتويشن ده مع حد was a very eminent physician and very eminent internist. بس طبعا مش هقولها اكتر من كده، لو قلت اكتر من كده هيتعرف هي مين. ولكن في يوم من الايام she sent me someone. He was in pain and she was discharging him, and she had sent him to have a plain film of the abdomen before sending him home, and he was about to be discharged. What did I do? ولا بلاش I do. What did the surgeon do? Did he approve sending him home before reviewing the X-ray, or did he wait until he sees the X-ray? دي قاعدة. If you get an X-ray done, never send someone home before you review the X-ray, because you never know. Because you never know. واحنا كتر خيرنا مش قاعدين في المستشفى على طول. برضه واحدة من السناكس بتاعت السيستم الطبي في مصر ان احنا الكبار دول مش قاعدين في المستشفى. They have to be sat in the hospital. They have to be in one hospital. مش running around every hospital. في مشاكل فيه، ما بقولش حاجة. أنا دلوقتي مش بقول إيه الحلول، أنا بقول إيه اللي الصح المفروض يتعمل، بعدين ندور هنعمله إزاي. لكن بقى كل واحد يشوف إيه الغلط اللي بيعمل إيه الصح and so forth. There are no reference points. اوعوا تشوفوا there are no reference points. There are no benchmarks. The benchmarks you create and you get back to the original manuscripts and things, and you know what is the benchmark. كان لما شفت أشعته القرار كان يدخل عملية بدل ما اروح البيت. يطلع عنده ايه تفتكروا في الاشعه؟ ايه؟ ايه؟ اي او ما يدخلش عمليات على طول. ايه؟ كان عنده اير اندر diaphragm. تمام؟ The man would have been sent home with air under diaphragm on an X-ray that no one reviewed. اوكي، فكان تبقى حاجه خطر قوي قوي قوي. فدايما الواحد يدور على اير. مهم الاير في البين فيلمز از هو فيفورت، والاير ده يبقى موجود في الهيومن اللي هي يا نورمال يا اما ابنورمال، يا اما يبقى يلا يتدرج لفين؟ امر بدل اليومن ممكن يبقى فين؟ بره اليومن او جوه؟ بره اليومن. طب وفي الوسط؟ في الوول. حاجه؟ في الوول ممكن يبقى في الوول انتراميورال، ممكن يبقى اكستراميورال. واكستراميورال ده معناته يبقى فين اكستراميورال؟ يعني فري انتربريتال او ريتروبريتال. مش احنا شفنا الحاجات دي المره اللي فاتت؟ احنا شفناها. ده انا قعدت ريفيو الايمجز بتاعت النت، لقيت الايمجز دي زي بالظبط ويمكن احلى كمان. يعني الايمجز دي اتجمعت دي من الحاجات اللي انا بصر اعملها، ان الحاجات اللي قريتكم تبقى بتاعتنا، دي حاجات بتاعتنا احنا مش جايه من النت. ما احنا ممكن نجيب حاجات من النت لما ايه، لكن بنحاول قوي. انا ما عندناش الا كام الين دخلوا علينا كده مش عارف مين اللي دخلهم. هنحط سانكشنز. ايه عشان ما تحكيش ليه بس في ايه؟ المنظر ده في حاجه. امال فين انت كنت جايباها؟ عشان انا في ده اللي احنا صورناه. انت كنت جايبه الفيلم اللي كان حلو قوي ده راح فين؟ لا كان في واحد حلو. ايه اللي انت كنت جايباه؟ شلتيه؟ يا نهار ابيض يا نهار ابيض. عائشه شالته. المفروض ان هو الحقيقه احلى واحد. في فيلم هوا جوه الهيومن ده ممكن يبقى نورمال ممكن يبقى ابنورمال. امبارح او الاسبوع اللي فات شفنا هوا موجود جوه البيليري. هتشخص ده، هتشخص بقى مش هتقعد عندكم خطه التشخيص. ايه المشكله؟ شخصوا بس ارجعوا للي اكبر. ممكن صح ممكن يبقى غلط. مش هتاكد على تشخيصكم. انتوا لازم ترجعوا تبقوا بروتكتد للظلم لكم وللناس. شايفين ده ايه؟ مش في واحد كبير ولا خلاص ده هايل. ده راح فين السي تي اللي فات ده؟ او شايفين ازاي هنا في هواء جوه الوول، هواء جوه الوول بتاعت
بتاعت الباول وول. لا في فيلم كمان يا عائشه، في فيلم تاني انت اهو شايفين هنا برضه اهو، فين اهو الهواء طبعا نيكوتايزنج تيركولايتس ده فيري تيبيكال. يلا وريني تاني يا عائشه. شايفين الباول وول ازاي فيها هواء؟ شايفين الهواء اللي في الباول وول مش في الهيومن اهي لكن ده في الباول وول. يلا هنا برضه اهو شايفين اهو الاير في الباول هيومن، قصدي في الوول. منظر مخيف طبعا. ده على طول ده على فكره you need to correlate your. احنا بنوريكم الكلام ده ليه؟ عشان ما نشوفه نعرف. عشان في امتحان عندكم امتحان الجراحه ولا خلص ده؟ ده خلص ده نسيت. ده عشان طوارئ. ده عشان طوارئ، عشان لما تبص على اشعه الطوارئ يبقى عندكم الخطه تبص على ايه؟ ففي الابدومينال فيلمز البلين طبعا اكيوت ابدومينال بين، هم حاجتين بيجوا في الطوارئ كبار، اكيوت ابدومينال بين والحاجه الثانيه تيجي طبعا كتيره التروما. طبعا التروما ده موضوع تاني، لكن اكيوت abdominal pain ومن ضمن الحاجات اللي عملها طبعا plain film. Remember that plain films in emergencies are not of good quality as the ones that you see. طبعا الاكس راي ماشين دايما في الطوارئ بتبقى of bad quality، بتبقى دايما الافلام مش حلوه. ولكن دلوقتي طبعا بنعمل سي تيز كتير قوي. فيبقى شفنا شويه. لا عاوزين نشوف هي دي. ده منظر تاني برضو. ده منظر تاني. هنا الهواء، بتبص على الهواء. Is the stomach distended? So what? Not a problem. Is the small balloons distended? Yes, it's a problem. Small balloons should not be distended. Is the colon distended? So what? But you have to correlate this with the clinical picture. Is there air in the wall? Is there air retroperitoneal? Is there air extraperitoneal and intraperitoneal? Is there a pneumobilia or disappearance? ايه مين عارف الابيرنس ده ايه؟ مين عارف الابيرنس ده بتاع ايه؟ ايه؟ البيليتري. فمهما تقصد ان دي البيليتري. معلش انا لعبت جامد ولا ايه؟ تقصد دي البيليتري. تفتكروا دي البيليتري؟ طب عندنا البيليتري باينه في السي تي يا عائشه ولا ما عندناش؟ بص خلي بالكم دي عامله ازاي. النبي عايزين نحط لهم هما الاثنين جنب بعض. فده ايه في حاجه ثانيه. يا ترى ايه موجود في ايه ده؟ انا اللي بقى ده اير في البيليتري وبتبرانش ازاي وبتبقى كومبليت ازاي. لكن التاني هرجعه يا عائشه ولا انت تجيبيه؟ معلش عشان لا طب ثانيه واحده يلا اير. يلا اتس اول اباوت اير. ده اير فين ده؟ جول بلادر. اير فلويد ليفل فين؟ في الليفر. ابسس في الليفر. عايشه في افلام ثانيه ولا هي دي بس؟ عشان جول بلادر ولا دايما طالب تقول دايما لوك ات سكانوجرام. حد متخيل الافلام دي؟ ده هوا مها بتعتقد ان هي معلش مها بتعتقد ان ده جوه الليفر. حد عنده اقوال اخرى؟ جول بلادر؟ يعني ايه يا عم جول بلادر؟ مش فاهم. الهواء جوه الجول بلادر؟ تبقى التشخيص يعني emphysematus cholecystitis. The emphysematus cholecystitis. Air. We're talking about air. Air can be present normally in hollow viscous. It can be present abnormal in hollow viscous, like the biliary, like the gallbladder. It can be present in the wall. It can be present retroperitoneal. It can be present intraperitoneal. فدي كانت زي ما انتوا قلتوا كده emphysematus cholecystitis. طبعا اللي هناك دي ده المنظر المشهور. ده
ده منظر مشهور قوي يعني انتوا عارفينه، ده اللي انتوا بتدوروا عليه اساسا. رامي ده ايه يا رامي؟ Air under the fin. And you should be looking for that. You should be looking for that. You do not wait until it appears. You should be looking for that. كلكم شايفين طبعا ده بنصور ازاي الفيلم ده؟ ايركت. بنصور ايركت ولازم يبقى تشيست او لو كان ابدون we don't call it what the abdomen word was having having the cupola, seeing the cupola because at times the abdomen will not show you the cupolas and then you're going to miss that. When will this not be important? When will air under the fan not be important? After laparoscopy. ايه؟ بوست اوبتيف ايه تاني؟ ديكستروكارديا ايوه ايه تاني؟ او لو الواحد ماله او لو ستاند. لكن طبعا this is a very classic appearance that you are very well used to. اهو air under the fan. If you miss on these things, it is very bad and you create a checklist. The way not to miss upon things is to create a checklist. We've got a checklist by time. The checklists become inherent. They become part of you, parcel of you. They don't need to go with the checklist anymore. Oh, different air under that frame. يلا قول لنا حد يقول لنا دي ايه؟ ايه؟ فوتبول ساين. أو طالب thinks it's a football sign. هي ما رأيك؟ يعني ايه الابنورماليتي؟ هو اسنتو هو بصوا there are two ways of doing things, reaching a decision. Either you know the answer offhand, you don't need to think about it. What's your name? My name is Maha. Don't think about it. But then you can analyze things. You can analyze it internally or externally. Can I see an abnormality? What is abnormality? What does this imply? And then I reach a conclusion. ايه اكتشاف abnormality؟ في air في الرايت سايد. ده ديكستروكارديا يعني ولا سايتس انفيرسس اقصد؟ لا ليه لا؟ صح الاجابه صح. ليه لا؟ عشان الهبطه السtomach هي موجوده في مكانها اهي. ادي السtomach موجوده اهي، ادي السtomach. فيبقى ده abnormal air under right cupola. Is this free air? This is not free air. فمين عارف دي ايه دي؟ Interpose the colon. الكولون ده الانتربوز كولون. ده انتربوز كولون. ده كولون انتربوزد. فبقى الكولون انتربوز فبيلخبط ان زي ما شايفين كده في ايه؟ شايفين في things like constriction. Air, pure air would have been like that with no septa in between. So this is the actual fact. دي الايه؟ ده السندروم بتاع الانتربوز كولون اسمه ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ Lung collapse. ايه البوردر ده؟ نوموثوركس. مين عارف البوردر ده ايه؟ بيلف تحت كده له انجل وله سباين طالع منه. البوردر ده ايه يا جماعه؟ البوردر ده ايه؟ بصوا لافف ازاي وسباين طالع منه اهي. اهو البوردر ده وكانه مسطره كده. سكابيولا. تنميل ده البوردر بتاع السكابيولا بالظبط كده. تنميل البوردر بتاع السكابيولا. لكن كله اير عند الفرق طبعا ده شايفين بلاش بيوتيفول دي. يعني air underneath both cupola well demonstrated, very well demonstrated. ودي بقى الشريكه اللي بيقول عليها عشان دي كانت لها حتى فوق كمان ولا هي كده بس؟ يلا يا ابو طالب دي ايه دي؟ دي الفوتبول ساين where you think that this is the intestinal when in fact this is the abdomen and the liver is there and it's very extensive air. In fact this is the cupola and this is the heart and this is the abdomen and it's full of air, very extensive air, and it's more famous in peds. It's more famous in peds where you get this appearance. And for very first impression, you think that this is no more than the chest, the heart, and so forth. ودي ده منظر very spectacular where the whole abdomen is transformed into a hydronomothorax, قصدي hydronomoperitoneum. One fluid level, loads of air and loads of fluid and hydronomoperitoneum. طبعا this is a very rare appearance. كلها حاجات يلا يا ابو طالب
very typical. شايفين this is the heart there. انا بلخبط في الهارت اهو والكيبولز منسوقه فوق والليفر اهو. The typical this is very typical appearance in someone who's very young and here probably someone who's just born. وحتى هنا بقينا فين هنا هوا فين ده نوموكافالس. ده نوموكافالس بقى هوا جوه الراس. وكان always look at the scanogram. You should always look at the scanogram. شو start reading the scanogram. You can see on the scanogram that it is there. So this scanogram اهو ادي الهواء اللي موجود جوه السكال. نوموكافالس. Whether it's something that conduces air, whether it's a fracture of the base, pneumocephalus cause of problem, whether it's an abscess. That's very typical appearance. Very typical appearance of pneumocephalus. Same thing. يلا مين يقول لي الفيلم ده فيه ايه؟ احنا كلنا بنتكلم طبعا مش حاجه اسمها في البراكتس بنتكلم عن الهوا، مفيش حاجه اسمها كده يعني، احنا بس حاطينهم كده عشان نبقى مرتبينهم. اي هوب انكم انتوا طلبه؟ محدش بيتكلم؟ لا انا مش عاوز ابقى معاكم في فرق بين الطالب والامتياز، فرق كبير قوي. واحد ماتيور والتاني انا بموت في الطلبه وبحب ورقتهم. انتوا بتبتدوا تبقوا اشرار شويه بس لسه طبعا بتبقوا كمان 3 شهور حاجه، كمان 6 شهور حاجه، كمان 9 شهور حاجه، كمان سنه حاجه. لكن الطلبه لسه عندهم براعه اكتر واطيب بكتير جدا. لكن انتوا بتبتدوا يبان عليكم شويه شر كده. ده السيرجن انفيزيما. يلا احنا تعالى شاور لنا عليها كده. شوفوا على فين السيرجن انفيزيما دي. لو معي كمان انتوا part of the system. You cannot easily nowadays you can criticize obviously, but remember that you're becoming ever so. طب اي واحده بس، طب جيب اللي فاتت دي، شايف دي برضه؟ يلا قول لنا ايه دي؟ ايه اللي باينه هنا دي؟ ده هوا. Scalograms. Look at the scalogram. You start with the scanogram. The scanogram is full of surgical emphysema. يا نهار ابيض، ضغط المصل اللي دي اسمها ايه؟ دي؟ pectoralis major. اهي. The fibers are sort of dissected with air. You probably find this man really swollen with a lot of crepitus of air. Sometimes they call them the Michelin man. Probably this is the female يعني or woman. Michelin tires, the French tires that are famous for these ads where you find a man that is surrounded by tires and they're really swollen. وهذه الCTs. ودي كمان في هواء، ده مش بس هواء هنا، ده هواء فين كمان؟ ده هواء فين؟ ايوه هنا يعني نومو ايه ده؟ نومو بريكارديوم صح؟ نومو ديستاينر، نومو بريكارديوم. يعني spectacular appearance of air in this area. يلا ورينا افلام ثانيه، ورينا اللي انت كنت بتقول عليها. فين اللي انت كنت بتقول عليها دي؟ يلا هي طبعا appearance of surgical emphysema. This corresponds to crepitus. اهو شايفين surgical emphysema. What is the cause of this surgical emphysema؟ لا انا بتكلم عن هنا دلوقتي. انتوا ما تنفعش دلوقتي تقولوا ايه؟ trauma. Yes, يعني can you see the trauma on this image? Can you see the cause? And it's what's happening to the lung. اول حاجه الواحد لما يبقى في الطوارئ وبيبقى عاوز ياخد قرار بسرعه، اول حاجه يقول ايه؟ هو العيان ده يدخل ولا ما يدخلش؟ طب يدخل قبل ما اعمل له انفستيجيشن ولا بعد ما اعمل انفستيجيشن؟ طب هدخله مين اللي هدخله؟ under who? where will he be admitted? Is it the ICU or is it only ward? Who will be in charge? Who will I consult? Because they may be multidisciplinary. They may be multidisciplinary. But if it isn't only someone maybe in the ICU or not in the ICU، فالاسئله واضحه احنا بنسالها.
يلا في اللنج واتس هابينج تو اللنج كولابس. فين اللنج الكولابس دي ما اعتقدش دي اللنج الكولابس. اللنج الثاني الكولابس اهي. في اللنج الكولابس عند يعني الفيلدز اللنج فيلدز كومبير ذا لنج فيلدز. اللنج فيلد اليمين فيه ايه؟ اللنج فيلد اليمين فيه ايه؟ زي ايه؟ دايفراماتيك هيرنيا دي لانج هي كولابس فيها انفيوجن وفيها برونكوجرام اهو صغير حته برونكوجرام والثانيه دي اللي هي اللانج اللي المفروضه فيها شويه انفيوجن. يلا جبنا في كده في الكلينيك دي يبان في حاجه مش باين. يلا طيب يلا كمل. عايزين نشوف واحده عايشه في واحده في الحته اللي هي اللي بتعملها الميكروبات الشريره دي. يلا نلف كده نلف عشان انتوا بقى تنطلقوا بس انتوا خطوكوا قوي دلوقتي بقيت انا حاسس بالذنب. يلا كمل. عايشه بتذكر علينا ايه؟ يلا بينا الاشعه دي should never be obtained. This is an essay that you should never obtain. Tension of chorus sound. This is mentioned to be condemned. The mediastinal everything is pushed to the other side and it's jet black. يلا كمل. الراجل ده هيخرج مش كده ولا هيدخل ليه؟ عنده ريبز اسمها ايه لما يبقى عنده منطقه ايه؟ ريت سيجمنت وعنده اهو زي ما انت شايف فيري اكستنسيف. عنده فيري اكستنسيف سيرجيكال انفيزيما على طول. هيوقف عامل سيرجيكال انفيزيما تاني. يلا كمل كده ورينا حاجه ثانيه. سيرجيكال انفيزيما شايف الناحيه الثانيه. محطوط له ايه الراجل ده؟ انه تريكل تيوب بس ليه خارج عن بره؟ دي تشيست تيوب. عنده سيرجيكال انفيزيما في رقبته كمان شايفها اهو. اوكي يلا كمل لنا كده ورينا. ماشي انتوا عارفين الحاجات دي طبعا كويس قوي. كمل. ايوه كمل. منظر ظريف اعوذ بالله سبكتاكلر كولابس لانج. شايف الكولابس لانج اهي. يلا كمل. ممكن تصور كولابس لانج. كمان عاوزين نشوف حاجه في الرجل ولا في الدراع. ايه دي؟ الراديال لوبس inside the chest. One of the loveliest X-rays ever. Lovely X-ray. دي one of the loveliest X-rays. عمرنا ما ادينا المنظر ده. بعد ما الشخص بيبقى هايل. دي X-ray بس مش عاوز اقعد احسب الحاجات ربنا طبعا كله بيجي التسليم عند ربنا سبحانه وتعالى. يلا ده طبعا الثوركس واضح. كمل